الطبيعة الطبيعة يا اختي. طبيعة ربيعة. طبيعة ربيعه. انا معك ربيعه. شو ورد حمر، الوراق ديال الشجرة الحمراء. الورد هذاك. شو واحد اللعيبة دايرين بحال هذيك. عرفتي البنات، هاد الرشاشه شحال كتعجبني، والله الا كتعجبني. ملي كنا كنمشيو عند خالتي كان عندها بحال هكا في الجرده. كنت كنتك انا في الجردة. انا كنتسناها ترش عليا. كتسقي الجردة. كتسقي الجرده، زوين. ها انتم يا اختي، تبارك الله، وصلنا على النبي. كنبغيك زينة. كازا زينه. الضربة داروا بعيدك. دار بيضاء، الدار بيضاء راه زوينه. اختي الخضوره، شحال كيعجبني اختي الخضوره. انا تبارك الله اختي، وصلنا على النبي. ها انتم اختي، تبارك الله، وصلنا على النبي، الخضوره ما شاء الله. ما قدش مني، ما كتلقاش، كتلقاها مبلوكي عامره، راه نقولوا شويه. معارف هذا. معارف. انتم اختي، تبارك الله، صلى على النبي، على اختي المعارف. انت اختي، الشركة ديال انوي راهي راه يا البنات، راه يا زوميت عليهم. انتم اختي. تتقلبي حتى غدوز وحده. انتم اختي، تبارك الله، المعارف راه زين. انتم اختي، تبارك الله، صلى على النبي، شوفوا ما شاء الله. شنو المعارف البنات. كنت على ال décoration شحال زوينه. ديما تسكن. قبل ما تجي ولا الخوت. قال لكم معالي اللي ما ساكنش في كازا غندوروه كازا قبل ما يجي. مرحبا. مرحبا بكم كاملين. مرحبا بكم كاملين. كنتي شو كنتي وليش صافي فتناه. تبارك الله، البوتيكات ديال الحوايج، اديداس، الناس ديال sport كاينين هنا، بوتيكات ولا les magasins ديال sport. شركة. انتم اختي شوفوا. تسمع الرند. انتم اختي شوفوا البنات، شنو هي هاد شيك شريك شيك اوتو سريع شريكي اسطالة بسطا ايه شريكي. خالتي ما كي معصبة. البرك لاكسون عطيت. معصبة مسكينة. خالتي مالك معصبة خالتك؟ هيا كنز. الولاية دي. ولاية. ولاية كبيرة. خالتي. القنطرة كتعجبني هاد القنطرة، ولكن كتعجبني تكون في الليل يكونوا الضواو. فهاد الحيط الخوش كيف. ولكن ماشي، لا، ماشي هنا، ماشي هنا، ماشي هنا، ماشي هي هذيك بابا اللي كيكونوا فيها الضواو، ماشي هي. هذيك تكون طويلة، ما عرفت فين شفتها. جيش الملكي. فين؟ جيش الملكي في طريق المرسى. بحال هكا بالليل. واعرة. سيدي اهل الطوازات. ناري ناري. قال لك بحال هكا بالليل، قال لك يركب شي موطور ديال ال CBR ولا كوازاكي فر. ريتي انت من قدام بلا ما ناخذ لك الموطور، ريتي بوحدك من قدام ما ناخذوش. هكا بالليل كيكون الطوازات. ها حنا اختي غندوزو من حدا موالي الورود. ها انت اختي، تبارك الله ما شاء الله. شو الطلبة شحال زوينة. واقيلا المات راه حيدوا داك الشيء. مسكين، الله يرحمه. صافي البنات، كما كتشوفوا لحت هنا البصله، بصله وبوزروق، هنا البصله وبوزروق وطري ديال الغطار مع بصيله كما كتشوفوا. هنا البنات عطريه ديال الحوت والخرقوم مع كل ملحه. ما بقاش الطبخ. واحد شوية الماء باش ما تحرقش لينا. كما تشوفوا نحرك. هاد العطريه ديال الحوت البنات راه مع الزيت ديال الثوم، الزيت ديال الثوم، الغبرة ديال الثومه، سمحوا لي، الثومه غبرة، الزيت ديال الثومه. غنزيد واحد شوية الماء باش ما تحرقش ليا العطريه البنات. كتجي زوينة البنات، زوينة. صافي خليها تتقلى مزيان. عرفتي على ريحه طالعه البنات، والله الا زوينة. الحوت درت منه غير شوية، خليته للبيضه. هانتوما البنات هاهي دابا تقلى كما كتشوفوا. اش غندير دابا؟ غنبلل وغنطيب به الشعرية. حيت دايرة الزيت البنات. خصني مرة مرة نحرك، ما خصنيش نخليه. صافي ونبلي دابا كيما كتشوفوا تقلى مزيان. صافي البنات دابا غادي نبلل فنته الشعرية. الشعرية هذه ضروري ما نخليش فيها صافي البنات. هي هنا البنات راني زدت شوية الربيع، كنت دايرة الربيع وزدت شوية الربيع. كاينه بصيله هنا مشلوضه وزدت شوية الربيع، شوية الزيت كما تشوفوا. صافي خوت الشعرية غير القياس البنات، ماشي بزاف الشعرية. صافي ونخليها طيب، نقص عليها ونخليها طيب على خاطرها، ومرة مرة نحرك باش ما تلصقش، باش ما تكورش لينا الشعرية. كاين واحد الريحة زوينة ديال الحوت. هانتو البنات قطعت الفلفله طريفات ولحتها باش حتى هي كتواتي الحوت، كتجي زوينة مع الحوت الفلفله. درت ورقة سيدنا موسى. صافي نبقى نحرك ونخليها البنات حتى طيب كما كتشوفوا. ما نقولش لكم على ريحه الحوت عاطيه زوينة البنات، وراه درت غير شوية راني ما قويتش الحوت. غير البنه وصافي البنات، ماشي ضروري الانسان اذا كان موجود مرحبا والف مرحبا. درت شوية وخليت شوية البايله. صافي نقص عليها ونخليها ان شاء الله بحول الله طيب على خاطرها. ايوا البنات الشعرية شحال، ايوا الشعرية طابت، خليها غير تشوكح شوية. واحد الريحة طالعه منها البنات ديال الحوت والفلفله. راكم عارفين الفلفله ملي كتكون عاطيه شي رويحه، نقولش يكون واحد الريحة طالعه البنات. غنخليها غير تنشف شوية صافي. كون في الجنة واللي توحم تسمح لينا. ايوا البنات الشعرية نشفات كما كتشوفوا. صافي خليتها حتى نشفات بركة. دابا الكيس ديالها طابت، ما نقولش لكم واحد الرويحه. ايوا دابا عشانا المتواضع، الله يجعل البركة. العشاء ديالنا يا البنات، حط ريحه الحوت ما نقولش لكم تبارك الله. ضروري من نكون نحط في طبسيل. ضروري البنات ما نطيح، ضروري طيح. تبارك الله راه كاين الخير. حطيت قالك علي خلي لي الدغميره التحتانيه كتعجبو. صافي البنات ها هو دابا حطينا هذه ورقة سيدنا موسى، مبغيتش ندلوحها خليتها الفوق.